خوتي switch grosse H، دخل في بوزري خوتي، هاولي switch grosse H خوتي. هذا اليوم يدخل ثاني الحانوت تاع دويره خوتي، ومن بعد premier modèle هذا برك. هذا ثاني هاولي خوتي deuxième modèle grosse H. هذا برك، هذا الموديل بقات لنا حبه الاخرى في ال M. هذا خلاص، حبه الاخرى في ال M. عندنا هذا ال bleu 3D في بوزريعه toujours، الاحمر في بوزريعه. هذا خاوتي le prix تاعو خاوتي، هذا ماهوش برومو، هذا le prix تاعو راهو 4000 le prix تاعو خاوتي. هاولي هذا original خاوتي، سوما راهو vrai شابه. عندنا في ال noir تاعو خاوتي، هذا la promotion تاعو خلاص البارح في التوصيل خاوتي. هاولي هذا اللي يكون اللي في بوزريعه، في القبة، في دويره ثاني خلاصونا. عندنا ثاني هاد la couleur خاوتي، هذا ورينا هذا noir، وين noir هذا؟ ورينا noir هذا. هذا ما خوتي. عندنا ثاني كحل، هذا بيجون خلدوكا، هاولي هذا خلدوكا ثاني خاوتي، كحل بيجون ثاني خاوتي، هاولي فيه كاع les tailles خاوتي. قماش تاعو بزاف شباب، حلو كاع فينا خوتي. مرحبا بكم في بوزريعه، سلام.